اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير، احوال مزيانه؟ ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. العواشر مبروكه، العواشر مبروكه، العواشر مبروكه، ويا ربي يدخل التيسير والرزيق ان شاء الله علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. واللي ما عندوش عيدوا له، واللي واخا تعطيو غير كيلو لحم، واخا غير اللحم. وحنا المغاربة معروفين بالكرم وبالخير، حنا كاع العرب والمسلمين معروفين بالكرم وبالخير. وراكو تما بلا ما نوصيكم. وراه راكو تما بلا ما نوصيكم وراكم معروفين بالخير. سمعت واحد الصوت وظهري كيتلفت مورايا. راكم معروفين نتوما بالخير وبالكرم لان الجيران مورانا. سمعت واحد الصوت وتلفت. لاحظوا خوتي خواتاتي، ما كنبغيش نشوف بزاف في ال portable، عينيا يحرقوني. الا لاحظتوا علاش مرة مرة ملي كنشوف هكا بزاف في ال portable، بزاف بزاف، عينيا يحرقوني. المهم جبت لكم واحد الموضوع زين بزاف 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 بزاف. هاك وهاك، مرة نديرو السلبيات مرة الايجابيات. وشكرا لكل من دعمنا وبغى صاحبه هذه القناة. مرة مرة نجيب لكم جزء قليل من حياتنا، مرة نجيب لكم الايجابيات، مرة نعطيوكم نصائح والرسائل، مرة مرة نعاود لكم جزء قليل من حياتي. ولما لا، ماشي مشكل، راهم شعراء وحكماء واطباء وكيحكيو على حياتهم عادي. غير بنادم المعقد المكلخ، بنادم المعقد المكلخ اللي يقول علاش كتحكي حياتك وشنو فيها. مالنا كان الله يستر قتلنا الروح، كنبيعوا الكيف، كنبيعوا البشر، الله يستر الله يستر. مرة مرة انسان يجيب لكم واحد الجزء قليل من حياتنا نشارككم باش تعرفوا صاحبه هذه القناة. انسان من يعرف صاحبه هذه القناة، انسان يكون عنده تشويق لصاحبه القناة. يعني انسان كتكون عنده، يعني المشاهد المتتبع كيبغي يعرف شكون هي صاحبه هذه القناة. انا بداتي من ندخل شي قناة كنبغي نعرف صاحبه هذه القناة شكون هي، واش صغيرة كبيرة مزوجه مطلقه، ظروفها الاجتماعية والانسانية، نبغي نعرف. يعني مرة مرة كنشارك معكم حياتي. بنادم المعقد المكلخ يقول لك علاش راك، بزاف اللي كيقولوا لي علاش كتشاركي حياتك مع المشاهدين. ايه نشاركها، وشكون يسالي؟ ايه نشارك حياتي مع المشاهدين، نشارك حياتي اليوم وغدا ما يسالي حتى شي واحد. يعني نشارك حياتي مع المشاهدين وما غادي يسالي حتى شي واحد. راني ملي كنشوف، لان هذه الجرده ديال داري، كنشوف مرة مرة كنشوف يعني شكون اللي غادي يسالني نشارك واحد الجزء قليل من حياتي. حتى شي واحد ما غادي يسالني. ما واش كنشفرو، كنتاجروا في البشر، قتلنا الرواح، جزء قليل حياتنا بحالها بحال الناس. حياتي بحال كنتي، بحال كنت، بحال كنتوما، بحال كيف كيف. مرة مرة لان المتابع المشاهد كيبغي يعرف من هي صاحبه هذه القناة، عنده تشويق. الانسان شحال ما تحكي له على حياتك كيبغي يزيد يدخل القناة يعرفك اكثر واكثر واكثر. شحال ما تحكي المتابع المتتبع والمشاهدين اللي كيشوفونا كيبغي يزيد اكثر واكثر واكثر، يبغي يزيد يدخل عندك، يعني يبغي يزيد يدخل عندك يتفرج لك. Alors انا كنحس واحد السعادة كبيرة ملي كندير معكم شي فيديو، يعني سعادة ما كيفها سعادة. كندير معكم شي فيديو هكا كنحس واحد السعادة كبيرة ما كبر غير الله سبحانه وتعالى. كان يعني بحال كنفوج، راه ما كاين عائلة دخلوا عندي الفيديوهات، ما كاين عائلة، ما بقات عائلة. انا كل مرة نجيب لكم جزء قليل من حياتي، مرة مرة نجيب لكم جزء قليل من حياتي. اللي بغى، عندي واحد الاخت ديالي قالت لي علاش راكي تحكي حياتك هنا. غادي جايتكم في الموضوع اللي انا جايتكم اللي درتو لكم دابا. هاد الفيديو يومين 3 ايام، هاد الفيديوهات اللي كنجيبهم لكم راني كنفكر فيهم بالسيمانه. نتوما راه عندكم ساهل هاد الشيء، غير تجيو تتفرجوا وتقولوا اشنو كديروا في القناة. حنا كنخموا في الفيديو بسيمانه اشنو نديروا واشنو نقولوا ونعاودوا له ونعاودوا له داك الفيديو ونعاودوا له ونعاودوا له ونفكروا لكم في العنوان ونشوفوا الكلمات اللي كتليق معكم نتوما المتتبعين المحترمين الحبايبي الحلوين كما يقولوا المصريين، خوتنا وخواتاتنا. راه ماشي غير كنجيو نديروا هذا الفيديو، حنا كنعاودوا له ونعاودوا له، كنفكروا شنو نجيبوا لكم. كل يوم خصنا نجيب لكم حاجة جديدة، وشنو ندير لكم في العنوان، الكلام الراعي والكلام القبيح من الكلام الزين. قالت لي اختي علاش تقولي راكي تحكي حياتك مرة مرة؟ قلت لها ماشي شغل حتى شي واحد فيا، نحكي ونحكي ونحكي، لان يخافوني نفضحهم. على بكري ملي كنت مطلقه ما داروش فيا الخير. دخلوا الفيديوهات عندي تشوفوا. المهم جبت لكم واحد الجزء قليل، واحد مرة مرة نجيب لكم جزء قليل من حياتنا. المهم هذا واحد الموضوع زوين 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 بزاف، واحد الموضوع زوين بزاف. عندك جوج حوايج الا بغيتي تكوني مرتاحة نفسيا وصحيا. الا بغيتي تكوني مرتاحة نفسيا وصحيا وفي عقلك وفي حياتك، واحد الحاجة، حاجة سهلة وبسيطة، سهلة ماشي بالفلوس، غير باطل، واحيانا كتكون بفلوس. ايوا عمرو خوتي خواتاتي شي عمرو شي كاس ديال القهوة وشي كويس اتاي ولا شي كعكعات ولا شي فقاص ولا شي قريوش ولا شي غريبيات. وقعدوا نقول لكم بغيتي تكوني مرتاحة نفسيا وعقليا وصحيا، والله تعالى ومع الله جبال الحسنات وجبال الحسنات وجبال الحسنات يعني عندك بزاف، عندك بزاف سيدي ربي بزاف، يعني يجازيك واحد الجزاء اللي ما كما سيدي ربي يقول، يعني واحد الجزاء اللي ما كيفو جزاء. والله اخوتي خواتاتي عن تجربه، خوتي خواتاتي عن تجربه، راه اللي يدير الخير، راه اللي يدير الخير ما ينخص لا دنيا ولا اخره، يكون مزيان في مخو، يكون مزيان في عقله، في قلبه. هو انت تكوني سعيدة، انت تكوني سعيدة من ديري الخير. هذا الموضوع جبت لكم على فعل الخير، اقسم بالله وفاقد الشيء لا يعطيه. وراه اللي ما فيهش الخير راه ما كيديرش الخير، راه ما يدير الخير غير اللي فيه الخير، وما يدير الخير غير اللي قلبو زين، وما يدير الخير غير اللي مخو زين، وما يدير الخير غير اللي كيكون الافكار ديالو نقية ونظيفه. اما اللي ما فيهش الخير ما يدير غير الشر، فاقد الشيء لا يعطيه. هذه الجملة كتطبق على هذه الجملة، فاقد الشيء لا يعطيه، كتطبق على اللي ما فيهش الخير. غادي تقولوا لي خوتي خواتاتي وحنا ما عندناش الفلوس واش غادي نديروا؟ لا، الخير ماشي غير بالفلوس. حيدي الزجاج من الطريق صدقه، الضحكة صدقه، الابتسامة صدقه، خير، المعاملة خير، ديري شي واحد يتيم هكا خير، ديري شي واحد هكا يتيم فوق راسو حتى هي خير، حتى هي خير، صدقه خير، صدقه راه خير. اعطي المشوش المال المشوش حتى هي خير، اعطيهم لالا غير البطاطا اللي تشط عليك، لالا ديري لهم غير خبز، غمسي لهم في ديك المريقه غير خبز كاع، الا ما لقيتيش اللحم ولا الدجاج ولا الحوت غير الخبز، الخبز الا كان يابس ولا نقولوا ما في حالكش الله يحسن العوان، غير الخبز غمسي لهم غير واحد الشكل هكا، غمسيه في داك الروا ولا ديك la sauce وديري لهم في الطبسي برا وغسلي داك الطبسي في صابون جافيل. غادي تقولي لي الخير راه ماشي غير اللي عنده، راه الخير كاين اللي عنده الملاير وما كيديرش. ها المشكل راه ما كيدير الخير غير المسكين، راه غير المساكين اللي كيديروا الخير، متوسطي الحال بحالنا، راه والله اللي عنده ما كيدير الخير، لان كون كيدير الخير ما يديرش جبال ديال الفلوس وديال 20,000 وديال الملاير، لان كون كان يدير ما غادي يبقى له تدور. ديروا الخير تكونوا مرتاحين نفسيا، اقسم بالله، اقسم بالله راه عصر غادي يودن نفسيا وعقليا وجسميا، وتحسي بواحد السعادة. انا جربتها، راه الا عطيتي غير المش الماء ودرتي له فيه شوية la glace في هذا الصيف، هذا الصيف ديري la glace في الماء، ديري واحد القابسه وديري فيها الماء وديريها في الثلج، كل 2 سوايع 3 سوايع قلعي داك la glace وديريه في الماء وعمريها عاود بالماء، 3 سوايع 4 سوايع راه كيولي la glace، وديري لهم في وسط الماء، المشوش يموتوا عليه في هذا الصيف، يعني داك la glace ديري لهم في الماء، في الطاسه ديك تاع سايس، البيدون تاع سايس قطعية وديري فيه الماء، وديك la glace كل 2 سوايع 3 سوايع قلعيه وديريه لهم باش يبقى الماء بارد على نهار كامل داك la glace، ولي عمر ديك القرصه بالماء وديريها في الثلج كل 4 سوايع، كون ما شفيها ولات la glace ديريها لهم في وسط داك الماء عند الباب، الطيوره والمشوش والكلاب. المهم اقسم بالله انا بعدا كنحس بواحد السعادة ما كيفها سعادة. علاش كتلقاي كاين اللي كتلقايه دايما دايرها، دايما زعفان، دايما مريض، دايما موسوس؟ علاش؟ علاش؟ لان الصدقة تطفئ غضب الرب. الصدقة هي الخير، الخير كل الخير، معاملة خير، الضحكة خير، الكلمة الطيبة خير، ماشي غير اللي عنده الفلوس، الابتسامة خير، نصحتي شي واحد راها خير، شي واحد يتيم درتي له هكا خير، شي واحد قلتي له لا ماشي هاد الطريق هاد الطريق، قطعتي شي واحد ما يشوفش خير، عطيتي المشوش بدلتي الماء المشوش يوميا تبدلي لهم داك الماء ولا نهار ونهار لا خير، درتي لهم la glace كل 4 سوايع 5 سوايع، surtout مع الزوج تاع النهار ومع 11 ديري لهم la glace، ومع الزوج عاوتاني كيكون ديهم داك la glace وتعمري ديك القاصه ديريها عاوتاني، كون ما تولي la glace ديريها لهم في وسط داك الماء، داك الماء يكون نقي كل مرة بدليه. اقسم بالله شوفوا الخير. كتكوني مرتاحه. انا قلت لكم نعاود ونعاود، ماشي مشكل. انا دائما نقول لكم المشاهدات قبل الحسنات. انا عندي المشاهدات قبل الحسنات. تحسي بواحد السعادة وتحسي بواحد الراحة نفسية وعقلك يكون مليح وتا في صحتك، لان الصدقة تطفئ غضب الرب. وانت اصلا ما دير الخير الله تعالى راه كيحايد عليك. قال لك بات دير النية وبات مع الحية. اصلا ملي يدير الخير واخا ما عرفتوش شنو يوقع، لان الله تعالى كيوقف معاك. ارحموا ترحموا، ارحموا. واش ماشي غير اللي عنده الفلوس اللي يدير. انا قلت لكم واخا تغمسي غير الخبز في la sauce، واخا غير ديك المريقه شاطت عليك، واخا غير العظام ديروا في واحد الشكاره قدام الباب ولا الطبسي عند، ماشي مشكل. احنا نضلوا نقيو ونغسلو، كاين الصابون كاين جافيل كاين شي وحده غير هكا تعامليها المعاملة حتى هي خير. تنصحي شي وحده خير، تضحكي في وجه خوك المؤمن خير. علاش كتشوفوا بنادم دائما مدمر مدمر ودايرهم؟ راهم عندنا في العائلة الله يستر، تقول انت الله يستر راهم ماتوا لهم، انا غرقوا لهم البابر. علاش؟ لان فاقد الشيء لا يعطي، وهذاك اللي مدمر ما يعطي للناس غير الدمار. شفتوا اللي مدمر مدمر ومشرار وما فيهش الخير، وراه ما كيعطي للناس غير السلبيات وما كيعطي للناس غير الشر. وهذاك اللي كيكون فيه الخير وكيدير الخير هو كيحس بالسعادة وكيعطي للناس السعادة. لان انا نعطيكم غير مثال، انا ما نقولكمش واش راني ندير، اللي يدير الخير ما يقولوش، انا ما نقولش واش كندير بيني وبين الله. في المثال exemple، انا ندير الخير كنحس واحد السعادة كبيرة، والا وكلت غير نمشي واش كنحس بالسعادة ولا شي حاجة درتها. المهم alors automatiquement هذيك راها ايجابيات، automatiquement غادي نعطي للناس السعادة وغادي نعطي للناس الايجابيات. بصح الا كنت انا مسمومة ومشراره وما نديرش الخير وما نديرش وما نعرفش ربي كاع، استغفر الله استغفر الله، وما نعرف لا بشر ولا ربي ولا الله يستر، ما نعرف لا مسكين ولا قليل ولا الكبير ولا الصغير، الله يستر الله يستر، automatiquement ما غادي نعطي للناس غير السلبيات وما غادي نعطي للناس غير الشر. لان اللي ايجابي غادي يعطي الايجابيات، ايجابيات هي السعادة، واللي سلبي وشرير غادي يعطي للناس السلبيات يعطي للناس غير السلبيات والشر. هو سلبي غادي يعطي للناس السلبيات، هو شرير غادي يعطي للناس الشر. alors الى فيديو اخر، الفيديو ما يهديش بزاف، وعندنا مواضيع وعندنا ما يتحكى بزاف بزاف بزاف. ولا تبغيو صاحبه هذه القناة partage، دعم وشراكه، طلعوا لنا هذه القناة عافاكم بفضل الله سبحانه وتعالى، بفضل الله سبحانه وتعالى وفضلكم القناة غادي تطلع ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. وانا هذه القناة درت فيها راسي، يعني كنلقى فيها السعادة ما بعدها سعادة، كنهضر معاكم كندوي معاكم، حسن ما نمشي عند العائلة ولا نمشي نديروا فيها نتوما هكا كنهضر معاكم وكنديروا كومونتيرات وريضات قلوبات. اقسم بالله اقسم بالله الا كنحس بواحد السعادة ما كيفها سعادة. لا فيديو اخر، كنحبكم ونموت عليكم، نحبكم ونموت عليكم.